السلام عليكم متتبعي قناة مطبخي، مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم غادي نحضر لكم بيتزا اللي كتجي لذيذه بزاف وهشيشه واحسن من المطاعم وسهله التحضير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للعجين ديال البيتزا عندي هنايا 250 غرام ديال الدقيق الفورس، عندي هنا شويه ديال الزعتر، الملحه، وراس معلقه ديال الخميره ديال الحلوه، 4 كاس ديال زيت البلديه، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات ذوبتها في الماء، والماء دافي لجمع العجين. نبداو على بركه الله. غادي نضيف الزعتر والملحه والخميره، نضيف الخميره مدحونه، غادي نضيف الزيت ونخليه هاد شويه باش ندلك بيه الخلطه. كندخلو الزيت البلديه في الطحين مزيان بحال هكا، عاد نبدا نضيف الماء. ودابا غادي نبدا نضيف الزيت، هاد الزيت اللي بقات غادي ندلك بها العجين. باش تجيكم العجينه ديال البيتزا هشيشه ضروري تضيفوا زيت البلديه. دابا غادي ناخذ الزيت، غادي ندهنو اناء، غادي نطيح فيه العجينه، غادي نغطيو العجينه بالسلوفان هكا، وغادي نخليها تخمر حتى يضاعف الحجم ديالها. عاد ديك الساعه نخدموا بها ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. العجينه ديالنا هي خمرات، غادي نوضعوها سطح العمل، غادي نرشو بالدقيق، وغادي نشكلوها كريات. هاد الكميه ديال الدقيق كتخرج لينا 2 ديال الكريات ديال البيتزا. غادي نخليوها ترتاح واحد شويه وعاد غادي ندلكوها. بالنسبه للحشوه ديال البيتزا كنحتاجو فلفله الحمراء والخضراء والصفراء، كنحتاجو الكروفيت، كنحتاجو لاداند اللي شحرته في الزيت البلديه وشويه ديال الزعتر والملحه، عندي الفرماج الحمر والموتزاريلا والفطر، الزيتون الاسود، الزعتر وصوص ديال البيتزا. نبداو على بركه الله وندوزو لتشكيل البيتزا. من بعد ما ارتاحت العجينه غادي ندلكوها على شكل دائري، غادي نرشو الدقيق، وغادي نبداو نقرصو العجينه ديال البيتزا على هذا الشكل. ندفعوا العجينه للجناب باش تجينا طالعه من الجناب ومن الوسط رقيقه. البيتزا الاولى ها هي وجدات، غادي نوضعوها في لاطه ديال الفرن، غادي نديرو تقيبات بالفرشيطه، وغادي نوضعو لاصوص ديال البيتزا،
وصلوش الصوص حتى للجناب. غادي نوضع الفرماج الاحمر، وغادي نزيد الموتزاريلا، غادي نوضع فلفله، وغادي ندير كروفيت، والشامبينيون، الفطر، والزيتون الاسود. وغادي ندير رشه ديال الزعتر. غادي ندخلوها الفرن اللي سخنته من قبل على اعلى درجه عندكم في الفرن. انا عندي 300 درجه. الفرن غادي يكون مشعول من الفوق ومن التحت. ملي غادي طيب لينا عاد غادي نديروا لها الفرماج من الفوق، وعاد غادي ندخلوها باش يذوب لنا الفرماج ونخرجوه. وهذه البيتزا الثانيه اللي عمرتها بلا داند، حتى هي غادي ندخلها للفرن درجه عاليه نفس الطريقه اللي خدمنا بها البيتزا الاولى. من بعد ما طابت البيتزا غادي نضيف ليها خليط من الفرماج الاحمر والموتزاريلا، وشويه ديال زيت الزيتون، ورشه من الزعتر. ونعاود ندخلوها للفرن غير يذوب لنا الفرماج ونخرجوه. هذا هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا، كتجي هشيشه ولذيذه وفي نفس الوقت مقرمشه. كنتمنى تنال اعجابكم، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وديروا جيم وخليو لي ارائكم في التعاليق. وشكرا على المشاهده، والى اللقاء في فيديو جديد.